بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. غنكملوا هاد ليكزامان. احنا اون ميم طون كنديروا ليكزامان وفي نفس الوقت وفي نفس الوقت احنا كنراجعوا الدروس، لان عندكم هاد لي زيتاب هاد لا ميثود راه عندكم في الكور. دونك غادي نمشيو لا ساتيام كيستيون، دوكيمون 4. دونك لي فاز دين ديفيزيون سيلولار كي بيرمي لا جيرميناسيون دو لا غرين. دونك عندي هما هاد لي فاز هما هادو A B C et D. Donc cette A, donc nommer ce genre de division et déterminer son rôle. Donc أول حاجة قراو السؤال مزيان. علاش؟ لأن les phases d'une division cellulaire qui permet la germination de la graine. حنا كنعرفوا بأن la cellule soit animale soit végétale. Donc كتعرف deux types de division، إما la méiose وإما la mitose. دونك انا باش غادي نعرف هذا واش ميتوز ولا مايوز. دونك بالنسبه لا مايوز اللي هو الانقسام المباشر، غادي نمشيو للانقسام المباشر. لو رول ديالو، الدور ديالو هو تكوين امشاج. دونك لو رول دو لا مايوز ولا لو بيت من لا مايوز لا فورماسيون دي غاميت. بالنسبه لا ميتوز، دونك لا ميتوز لو رول ديالو هو la multiplication cellulaire ou la rénovation ولا le renouvellement des tissus. دونك الانسجه كيفاش كتجدد عن طريق الانقسام الغير المباشر اللي هو لا ميتوز. الخلايا كيفاش كتكاثر عن طريق لا ميتوز، يعني الانقسام الغير المباشر. بالنسبه لهذه هنايا هاد لي فاز دين ديفيزيون سيلولار كي بيرمي لا جيرميناسيون. سطروا على لا جيرميناسيون، دي ستان مو كلي هنايا، وقفوا عنده. دونك لا جيرميناسيون، لا جيرميناسيون شكون اللي غادي يكون ريسبونسابل دو لا جيرميناسيون؟ لا ميتوز بطبيعه الحال. دونك قال لك نومي سو جون دو ديفيزيون اي ديتيرميني سون رول. دونك هاد لا ديفيزيون اللي عندي هنايا هي لا ميتوز، و لو رول ديالو قلنا هو لا ملتيبليكاسيون سيلولار ولا دونك هنا اي لو رونوفلمون دي تيسي. دونك حيت حنا كنعرفوا بان لا جيرميناسيون كو فو دير لا جيرميناسيون. لي جيرميناسيون سي ان بروسيسيس c'est un processus de développement des plantes. دونك هنا لو ديفلوبمون مناش غادي يجينا من لا ميتوز. دونك هما هادو. دونك عندي فيه 4 لي فاز، 4 فاز. دونك بي قالك attribuer le nom correspondant à chaque phase et citer les dans l'ordre chronologique. دونك هنا غادي نعطيو لو نون نتاع هاد لي فاز دو سي فاز. دونك premièrement انا قبل غادي نديرو بعدا نقراو نعرفوا لي زيتاب دو لا ميتوز، الانقسام الغير المباشر. دونك نشوفوا لي زيتاب ديالو ونرجعوا ليكزامان. دونك احنا كنراجعوا الكور و اكزامان اون ميم طون. دونك هنا عندي هاد لا بلونش. دونك شنو عندنا فيها؟ دونك عندنا هادو سو سون دي فوتو دي فاز دو لا ميتوز، هما هادو. دونك هنايا عندي شيما دانتربريتاسيون. دونك هنا سيليل هزينا واحد لا سيليل دو زين ايغال 4 كروموزوم، يعني هنايا سيتين سيليل ديبلويد. دائما تشوفوا دو زين سيتين سيليل ديبلويد ثنائيه الصيغه الصبغيه. ماذا نعني بثنائيه الصيغه الصبغيه؟ صافا دير كل كروموزوم عنده لومولوج ديالو. هاد الكروموزوم عنده لومولوج ديالو، هاد الكروموزوم عنده لومولوج ديالو. هنا عندنا لي كومونتير سيغ شاك فاز دو لا ميتوز. دونك غادي نجيو حنايا اول حاجه عندنا هنا الشيما، عندنا هنا هادو سي سون دي فوتو. دونك حنا كنعرفوا بان parmi les rôles du noyau هو لا reproduction. لو نوايو سيلولار ماشي لو سيتوبلازم. في لو نوايو هاد لي كروموزوم اللي كتشوفوهم هنا راهم عندنا في لو نوايو سيلولار. دونك لو نوايو فيه هاد لي كروموزوم. دونك هنايا في لا بروفاز اللي هو الطور التمهيدي. دونك في الطور التمهيدي كاينه عندنا ريزوربسيون ولا ديسباريسيون دي ممبران نيكليير. لا ممبران نيكليير ما كتبقى تختفي، كيبقاو لنا هنا لي كروموزوم. دونك حنا نشوفوا دونك هذا سي لا ممبران سيتوبلازميك ولا لا ممبران بلازميك. هذا لو سيتوبلازم هنا صافي كيبدا كيختفي لنا هاد لا ممبران نيكليير. دونك هنا غادي نشوفوا الانتربريتاسيون. دونك عندي في لا بروفاز اللي هو الطور التمهيدي كوندونساسيون دي موليكول d'ADN sous forme de chromosomes à deux chromatides. دونك هنا عندنا لي كروموزوم à deux chromatides. اول حاجه بعدا نعرفوا لا ستركتير دان كروموزوم. دونك الكروموزوم هما الصبغيات. دونك كل كروموزوم فيه دو كروماتيد. لي كروماتيد هما هادو، وهاد لي كروماتيد ils sont liés entre eux par واحد لو سونترو
مير هو الجزيء المركزي. دونك الجزيء المركزي هو اللي كيجمع لنا بين لي كروماتيد، بين السبيغيات. دونك هادو هما السبيغيات، وهنا مجموعين بيناتهم بهاد لو سونترومير. دونك هذه هي لا بروفاز اللي هو الطور التمهيدي. دابا غادي نشوفوا الطور الاستوائي ولا الميتافاز. دونك هذه هي لو شيما، هذه هي لا فوتو كي كوريسبون على ميتافاز. دونك هنا في لا ميتافاز، دونك هنا هنا ماذا نلاحظ في لا ميتافاز؟ هنايا لي كروموزوم سون الينيي، يعني في ليكواتور دو لا سيلول، كيجيو لمنتصف الخليه وكيتالينياو فيها لي كروموزوم. ها هما هنايا، هذا هو لو شيما. دونك هنا كاينه واحد لاباريسيون دان فيزو اكروماتيك. هاد لو فيزو اكروماتيك سون رول هو لا ميغراسيون دو سي كروموزوم. دونك المغزل اللولي بالعربيه كنقولوا له. دونك هاد المغزل اللولي الدور ديالو هو هجره هاد الصبغيات. دونك هو لا ميغراسيون دي كروموزوم. دونك هما كيجيو كيتالينياو في ليكواتور، يعني هنايا في منتصف الخليه. دونك هاهي لا ميتافاز اللي هي المرحله الاستوائيه. دونك il est caractérisé par l'alignement des chromosomes à deux chromatides. راح نعرف les chromosomes à deux chromatides sur le plan équatorial de la cellule. Donc il forme واحد la plaque équatoriale. دونك غادي نمشيو للمرحله اللي موراها. دونك هنايا لا فوتو ديالها هي هذه. دونك هنا عندي هاد المرحله هذه، هاد الطور هذا سميتو لانافاز، يعني المرحله الانفصاليه. هاد المرحله الانفصاليه باكوا إلي كاركتيريزي؟ هنا عندنا سيباراسيون دي كروماتيد دو شاك كروموزوم. دونك هاد الكروموزوم هنا كان فيه دو كروماتيد، هنا نقاسم هذاك الجزيء المركزي كيعني هاد لي دو كروماتيد كاسير. دونك هنايا تكاسه تهرس وتفرقوا لنا جوج لي كروماتيد. دونك هاد لي كروماتيد اون فوا تفرقوا، دونك il migre vers les deux pôles, les pôles opposés de la cellule. دونك l'anaphase، غنشوفوا l'anaphase اللي هي المرحله الانفصاليه. دونك cassure du centromère et migration des chromatides de chaque chromosome à un pôle opposé de la cellule. دونك حنا دابا كنهضروا في لي كروماتيد. دونك هنا هذا كروماتيد وهذا كروماتيد دو لا ميم كروموزوم. دونك هنايا كاسير قلنا ديال داك لو سونترومير اللي كيجمع الجزيء المركزي، ايميغراسيون دي كروماتيد. دونك غادي نشوفوا المرحله اللي من بعدها ولا التطور اللي من بعدها اللي هي لا تيلوفاز، المرحله النهائيه. دونك هذه هي لا كاتريام فاز. دونك ها هي لا فوتو كي كوريسبون على تيلوفاز. هنا كنشوفوا دو سيلول، اباريسيون دو دو سيلول. هنايا عندنا، وعندنا هنايا لو سيتوبلازم اللي كيفرق بين لي دو سيلول. دونك هنايا في لو شيما عندنا اباريسيون دي ممبران نيكليير، يعني الغشاء النووي. ها هو ظهر الغشاء النووي لكل خليه، وهنا ظهروا لنا خليتين بنتين. دونك هنا اباريسيون دو دو سيلول في هذا لو سيتوبلازم. دونك هذا لا ممبران بلازميك. دونك هذا لا ممبران بلازميك، هذا لا ممبران نيكليير، وهادو لي كروموزوم. دونك لا تيلوفاز اللي هي المرحله قلنا النهائيه، séparation de la cellule mère en deux cellules filles. هنا كيبانو لنا deux cellules filles. Donc au même programme génétique de N égale à 4 décondensation du programme génétique. هنا في الاول انطلقنا من 2 N égale à 4 chromosomes. Donc 1 2 3 et 4. Donc هنايا une cellule à 2 chromosomes وحصلنا على 2 cellules à 2 chromosomes. Donc هنا 1 2 3 et 4 4 chromosomes 4 chromosomes. دونك هذه هي لا ميتوز. كنطلقوا يعني جينيتيكون كنحصلوا على دو سيلول في جينيتيكمون ايدونتيك. دونك كنطلقوا ان سيلول مير ا دوزين كروموزوم وكنحصلوا على دو سيلول في ا دوزين كروموزوم. دونك وهاد الخليتان البنتان هاد لي دو سيلول في ا لور تور حتى هما غادي يدخلوا في دون دوطخ ميتوز، يعني ولكن من بعد واحد المرحله د السكون. يعني واحد المرحله د السكون من بعدها عاود هاد الخلايا غادي يدخلوا في واحد انقسامات غير مباشره. دونك بالنسبه ل نومي سو جون دي ديفيزيون اي ديتيرميني سون رول، قلنا هذا سي لا ميتوز و لو رول ديالو سي لا ملتيبليكاسيون سيلولار ولا لو رينوفلمون دي تيسي. دونك هنا اتريبيي لي نون كوريسبوندون
Donc à chaque phase est cité dans l'ordre chronologique. Donc A c'est la télophase، لأن هنا عندنا دو سيليل فيه، هي المرحلة النهائية. هذه B c'est la métaphase، لأن عندنا les chromosomes au centre à l'équateur de la cellule، يعني au centre de la cellule. هنا C c'est la prophase. هنا D anaphase، المرحلة الانفصالية. هنا المرحلة الانفصالية كنشوفوا les chromosomes les chromatides كيكونوا في les deux pôles opposés de la cellule. دونك دابا بالنسبة للوردر chronologique، يعني نبداو شكون الاول والجاوج والثالث والرابع. دونك في لوردر chronologique كتكون عندنا الص هي الاولى. هنا لا بروفاز هو المرحله التمهيديه. دونك هذه لا بروفاز هي اللي غادي تكون عندي الاولى. من بعدها كتجيني لا ميتافاز، كتجينا لا ميتافاز المرحله الاستوائيه هي الدو. من بعد المرحله الاستوائيه كتكون عندنا المرحله الانفصاليه اللي هي لا تروازيام فاز ولا الطور يعني الانفصالي لانافاز. من بعدها كتجينا التيلوفاز. التيلوفاز هي الكاتخيام، هي الاخيره. دونك عندنا بروفاز لا بروفاز، من بعدها كتجي لا ميتافاز، من بعدها كتجي الانافاز، من بعدها كتجي التيلوفاز. دونك هادو هما لي نون ديالهم، هاني عطيتهم لكم هنايا اللي وريتهم لكم في هاد الورقه. هادو هما لي نون. دونك غادي نجيو شيماتيزي لا فاز بي. دونك شيماتيزي لا فاز بي، لا فاز بي قلنا هو الطور الاستوائي. دونك schématiser اللي هو الميتافاز. Donc schématiser la phase B de cette division en limitant le nombre de chromosomes à 2 paires. Donc 2 paires. Donc هو هذه ها هي عندي هنا. دونك هذه هي لا ميتافاز اللي هي B هما عندهم هنا في هذا ليكزيرسيس. دونك الميتافاز عندي لي كروموزوم، قلنا لي كروموزوم الينيومون، هذا هو لو شيما. دونك الينيومون دي كروموزوم في ليكواتور دو لا سيلول. هذا لي فيزيو اكروماتيك اللي le long de ce fuseau s'effectue la migration des chromosomes. وهي هذه la métaphase. Donc alignement قلنا des chromosomes à deux chromatides sur le plan équatorial de la cellule. هنا deux paires، عندي deux paires. Donc 4 chromosomes عندنا. Donc schématiser la phase B de cette en limitant le nombre de chromosomes à deux paires. دونك هذا هي لا ريبونس. الا ما فهمتوش شي حاجه شكرا. دونك هذا لا ميثوز بوحديتو بغيت نخلي له فيديو ديالو بوحديتو، لان هاد المراحل لا ميثوز هي واحد يعني شي حاجه اللي هي مهمه خصكم تعرفوها. وإلا ما فهمتوش شي حاجه مرحبا بها وخليوها لي في التعليق. وشكرا والله يجازيكم بخير. وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه.